السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا مزيان. ان شاء الله اليوم غادي نقدموا ان شاء الله ماده جديده، ماده لورغانيزاسيون دوزيام باك. بالنسبه للبروغرام دوزيام باك، بالنسبه للورغانيزاسيون دادمينستراسيون دي زونتربريز، عندنا 5 شابيتر. عندنا بروميير شابيتر هي l'organisation ou le stratégique. Deuxième chapitre, la planification. Et troisième chapitre, il y a les options stratégiques. Il y a la dernière Inch'Allah. Les options les stratégiques. Ou la croissance. Ou dernière partie, il y a le gérage. Bon, Inch'Allah, on va voir le stratégique. أول حاجة خصنا نعرفو شنو هي الاستراتيجيك. استراتيجيك هي c'est une orientation à long terme. يعني هو ديك l'orientation de l'entreprise. يعني هو ديك التخطيط ديال l'entreprise. يعني chaque entreprise عندها واحد vision à long terme. يعني تخطط لي بروجي ديالها à long terme. بون، هذه المرحلة الأولى. عندنا المرحلة الثانية la finalité. La finalité, c'est-à-dire هو l'objectif. هو l'objectif de l'entreprise ou le but de l'entreprise. Du type إما l'objectif او لو بوت، يعني هو الهدف ديال لونتربريز. يعني شاك اونتربريز عندها واحد لوبجيكتيف ديالها، عندها واحد الهدف رياليزي في لونتربريز. بون، عندنا دوزيام، عندنا 3 تيب ديال لا فيناليتي. يعني فيناليتي هما لي زوبجيكتيف. بروميير اوبجيكتيف فيناليتي ايكونوميك، فيناليتي سوسيال، عندنا ديرنيير فيناليتي سوسيتال. هنا ان شاء الله هادو هما لي فيناليتي اللي كيتحطوا ديما. كيقولك ديكاجي لي فيناليتي د لونتربريز، يعني ديما كيتحطوا في الناسيونال. غادي نشوفوا كل وحده ان شاء الله لوبجيكتيف ديالها. بون، عندنا لا فيناليتي ايكونوميك. لا فيناليتي ايكونوميك relative à la réalisation des intérêts des entreprises. يعني فين ما شفتوا فيناليتي ايكونوميك c'est-à-dire هو l'objectif économique. يعني شي حاجه maximiser le profit. يعني par exemple l'entreprise كدير واحد استراتيجي دير واحد لوغمونطاسيون دو شيف دافير. يعني شيف دافير يعني شي حاجه د لارجون، يعني غادي دير واحد لوغمونطاسيون دو شيف دافير، يعني شي حاجه ديال لارجون، يعني شي حاجه د الفلوس، يعني شي حاجه ايكونوميك. مثلا par exemple ديجا لونتربريز كان عندها شيف دافير 2%، دارت واحد الاستراتيجيك واحد فيناليتي ايكونوميك. يعني العام الجاي غادي دير مثلا دير واحد لوغمونطاسيون شيف دافير 5% او 6% او 7%. يعني هذاك اوبجيكتيف او فيناليتي ايكونوميك. دوزيام فيناليتي، عندنا فيناليتي بينيفيسيير. بالنسبه لونتربريز شاك اونتربريز عندها واحد لوبجيكتيف او عندها واحد فيناليتي ايكونوميك. يعني هاد فيناليتي بحال البينيفيس، يعني لونتربريز دير واحد لوغمونطاسيون ديال لي بينيفيس ديالها. يعني بينيفيس لاني ديرنيير مثلا كان عندها مثلا حققت مثلا واحد 10%، ان شاء الله دارت واحد الفيزيون لاني سويفون دارت مثلا لوغمونطاسيون ديال واحد البينيفيس 20% او اكسيتيرا. يعني هذيك تعتبر فيناليتي، يعني اوبجيكتيف بينيفيسيير. عندنا لوغمونطاسيون دي لي فونت، يعني حتى هو كتعتبر فيناليتي ايكونوميك. يعني دير لنا واحد لوغمونطاسيون ديال لي فونت. وديرنيير فيناليتي هو فيناليتي ديال لوغمونطاسيون دي انفستيسمون. انا عطيتكم هنايا 4 اكزومبل باش تفهموا على ان فيناليتي ايكونوميك كيفاش غادي تكون. اما يعطيها لك شيف دافير او بينيفيس او فونت او دي انفستيسمون على حسب لو كا ديال ليكزيرسيس او حسب استراتيجيك ديال لونتربريز. مفهوم؟ بالنسبه هذه هي لا سيتياسيون ديال لا فيناليتي ايكونوميك، يعني شي حاجه فيها د لارجون، يعني فيها شي حاجه بينيفيسيير، يعني شي حاجه ماكسيميزي لو بروفي، يعني رياليزي بينيفيس. دونك deuxième composant ou deuxième finalité, عندنا finalité sociale. Finalité sociale relative aux personnes. يعني motiver les salariés. يعني l'entreprise كدير واحد l'objectif، يعني إما دير واحد l'augmentation de salaire، مثلا دير واحد فيزيون دير واحد l'augmentation دي salariés ديالها، أو دير واحد l'augmentation de recrutement. يعني ديجا توظف الخدامة. يعني le recrutement يعني دير واحد recrutement ديال لي salariés، يعني تزيد من الخدامة، يعني توظف الخدامه جداد. بون، عندنا هادو 2 اكزومبل، اما يكون موتيفاسيون سالير يعني لوغمونطاسيون سالير او ريكروتمون، لوغمونطاسيون دو ريكروتمون. وعندنا فورماسيون، يعني تقدر لونتربريز دير واحد فيناليتي سوسيال، يعني واحد لوبجيكتيف سوسيال، يعني اميليوري لو كومبيتون ديال لي سالاري ديالها، دير لهم واحد الفورماسيون حتى هذيك لا استراتيجيك، يعني فيناليتي.
Bon, dernière finalité sociétale, cette finalité sociétale relative à l'environnement aux citoyens. يعني شي حاجة l'environnement يعني شي حاجة ديال البيئة يعني مثلا بحال مثلا par exemple مثلا نقدروا نقولوا protège l'environnement يعني مثلا دير حد استراتيجيك مثلا حد لي برودوي ديالها يكونوا كيحميو البيئة يعني شي حاجة د l'environnement يعني شي حاجة سوسيتال يعني شي حاجة اللي بيئي يعني شي حاجه تبروتيجي لونفيرونمون ديالها مثلا دير تقرب المواطن اكسيتيرا. بون ديرنيير كاين عندنا لا ميسيون. بعد اول حاجه خصنا نعرفوا لا ميسيون. بالنسبه لا ميسيون لا ميسيون هي لي زاتوند دو لونفيرونمون دو ليكستيريور دو لونتربريز يعني سيتادير يعني هي اللي كدير لنا واحد ميسيون راه كتحط هي بزاف وهي ولاميتي اللي غادي نشوفوها ان شاء الله. بالنسبه لا ميسيون هي ديك لا ريلاسيون دو لونتربريز افيك لي كليون ديالها يعني هو ديك العلاقه ما بين لونتربريز والكليون. ميتي بالنسبه للميتي يعني هو السيكتور فاش خدامه ديك لونتربريز يعني شنو هو البرودكسيون اللي كتصوب يعني شنو اللي كتصوب مثلا باغ اكزومبل نقول مثلا سوسيتي كولورادو مثلا كدير الصباغه يعني شنو كدير الميتي ديالها اندستري يعني داكشي ديال الصباغه يعني شي حاجه ديال البانتور. مثلا باغ اكزومبل رونو شنو هو لي سيكتور لي ميتي ديالها هما كدير مثلا طوموبيلات يعني شنو هو السيكتور ديالها طوموبيل يعني الميتي هي المهنه ديالها يعني الكومبيتون ديالها يعني si le savoir-faire elle répond des descriptions de compétences qui permet à l'entreprise de se démarquer par rapport de ses concurrents يعني هي لي ميتيون. نعاود الفرق ما بين ميسيون ميتي بالنسبه كتحدد لنا لي سيكتور دو لونتربريز يعني داكشي اللي كتخدمو. الميسيون هي لا ريلاسيون ما بين الكليون و لونتربريز فهم وهادو كيتحطوا وعليهم النقاط وبالنسبه هادو ديما كيتحطوا شاك اني كيتحطوا هاد الميسيون الميتي الفيناليتي لي زوبجيكتيف اكسيتيرا. كنتمنى تكون فهمتوا هاد البارتيه ان شاء الله. من بعد دابا يجي ان شاء الله لا بلانيفيكاسيون وغادي نجي ان شاء الله